معنا. أهلا وسهلا فيكم. يعني اجتماع اللجنة التنسيقية بالمجاميع الشبابية، ما الذي سيتم طرحه؟ بداية يعني المجاميع التي سيتم الالتقاء فيها اليوم هي حتما لن تكون كل شباب الديرة، لكن ما نجحت مجموعة الأغلبية تنسيقية الأغلبية تحديدا بالوصول إليه من المجاميع، خصوصا التي هي أعضاء في كتلة نهج مظلة نهج تضم شباب قوى سياسية نواب. أيضا تم السعي للوصول للآخرين، تم توجيه دعوة عامة عبر الإعلام. لذلك النائب أحمد السعدون مشكورا فتح ديوان الكريم لإتمام هذه العملية. سيتم طرح مسودة أولية يفترض لما انتهت إليه اللجنة التنسيقية، خصوصا التنسيقية يعني تلقت أكثر من ورقة. أكون صريح، يعني هنالك تقريبا من كل كتلة نيابية قدمت ورقة مقترحة. التنسيقية حاولت التوفيق بين هذه الأوراق وجمع الأمور المشتركة فيما بينها. مقترحات الشباب تقصد؟ كلنا يعني حولها ندندن، كلنا نتكلم عن إصلاح سياسي حقيقي، ليس فقط رتوش تجميلية على الوضع القائم، ولكن إحداث تغييرات هيكلية أساسية في العمل السياسي، باعتبار أن الممارسة السياسية عندنا من 62 إلى 2012، هذه يعني 50 سنة لم تنالها أي تغييرات جذرية إلا في الدوائر، نفتح ونسكر ونوسع ونبطل، لكن عدا ذلك لم نحدث أي تغيير كبير. سمو الأمير حفظه الله ورعاه في بداية الفصل التشريعي 14 يعني مجلسنا 2012 افتتح قال بأنه من المعيب ونحن الآن بعد 50 سنة من الديمقراطية نتكلم عن تجربة ديمقراطية. يقول لا، صارت الآن ممارسة متجذرة في شعبنا الكويتي، لذلك نحن نطمح لتطبيق هذا الشيء بإذن الله والسعي نحو ديمقراطية حقيقية كاملة. طيب، هل تتوقع أن يتم إرضاء جميع هذه المجاميع الشبابية باختلاف توجهاتهم وآرائهم في الاجتماع يعني أو البيان المرتقب الذي سيصدر يوم الاثنين القادم؟ مستحيل تماما، حتى إرضاء الشباب الذين يعني داخل تجمعاتنا وداخل تياراتنا مستحيل. يعني نحن بداية كنواب شباب عدد كبير داخل الاجتماع، لكن سنقدر ضرورة التوفيق، التعاون فيما نتفق عليه، ويعذر بعضنا بعضا فيما نختلف فيه. لذلك طبيعي سيكون هنالك شباب وسيكون هنالك نواب لديهم سقف أعلى مما اتفقنا عليه، وهذا شيء مفيد وصحي. ليس مطلوب جميعنا نتفق على أجندة واحدة. دائما يعني في أي مجتمع يجب أن يكون هنالك طليعة من الشباب، من النواب، من المستقلين الذين يعني أعبائهم خفيفة ويستطيعون الحراك بسرعة أكبر وطموح أكبر حتى يقودون المجتمع والحراك السياسي إلى الأمام. هناك من يقول أن رفع سقف المطالبات ليس من أجل قناعات شخصية، إنما لإرضاء هذه المجاميع الشبابية التي قضبت من لهجة ويعني سقف المطالبات في البيان الأخير. وصار لبس البيان الثاني والبيان الثالث ليسوا بيانات للخطاب السياسي العام. البيان الثاني كان مخصص عن الشق القانوني وحكم المحكمة الدستورية ووجهة نظر القانونية فيه. البيان الثالث كان يتكلم فقط عن الدوائر الانتخابية. لذلك بعض الشباب صار عندهم لبس، البيانات الثانية والثالثة كأن فيها تراجع، البيان الثالث اللي في ديوان المناور اربطوه مع بعض الكلمات التي قيلت مع بعض الأجواء المحيطة. الخط العام لكتلة 35 يحدد بيانها الأول، بيان سياسي واضح يتضمن تعديلات دستورية أساسية انتهاء لنظام برلماني كامل وليس نظام هجين مثل الموجود عندنا بين الرئاسي والنيابي. يتكلم عن إصلاحات تشريعية أيضا جذرية وأساسية. فهذا هو البيان الأساسي، لكن حدث نوع من اللبس، رب ضارة نافعة. بيان الشباب وضغطهم واجتماع 35 مجددا، الحمد لله الحراك والتوجه الإصلاحي خرج أقوى مما كان. يعني فرحة معسكر الفساد لم تدم إلا 48 ساعة، الآن تفاجئوا الشباب طلعوا مو ضد الأغلبية، طلعوا ناصحين وحريصين على الأغلبية. فالحمد لله يعني أبشركم ما زلنا موحدين وموحدين على أجندة إصلاحية دستورية وتشريعية متميزة بإذن الله. نعم. وثيقة السقف الأعلى هو ما أطلق على البيان الختامي المرتقب لدواوين الاثنين المقبل. ماذا سيتضمن هذا البيان؟
يعني لا أستطيع أن أكشف مسبقا عما ستنتهي إليه مداولاتنا. اليوم التنسيقية يعني ستتداول مع الشباب، غدا سنتداول مع ال35، لكني أظن أن هذه الوثيقة وستكون بالفعل وثيقة تاريخية، لأننا نتكلم عن 35 نائب، نتكلم عن 6 قوى سياسية، نتكلم عن 4 كتل برلمانية، نتكلم عن ربما 5 أو 6 مجاميع شبابية، يعني أغلبية ساحقة من الشعب الكويتي تلتقي لأول مرة على أجندة إصلاحية واضحة. في 92 تم هذا الشيء بعد التحرير، 91 92 تم الالتقاء على ما سميت وثيقة الرؤية المستقبلية لبناء الكويت، لكنها كانت تتضمن الحفاظ على الوضع الدستوري القائم. الآن هذه الوثيقة ما سيميزها تطوير الوضع الدستوري، تطوير الحراك السياسي عبر تعديلات دستورية وتعديلات تشريعية بإذن الله لائقة ومحققة للطموح، لكن بنفس الوقت متضامنة، يعني متوازنة معتدلة، تستطيع أن تضم غالبية الشعب الكويتي حولها. نعم. عضو مجلس الأمة 2012 أسامة الشاهين، شكرا جزيلا لك. شكرا لكم. شكرا. عضو مجلس الأمة 2012 عبيد الوسمي أكد أن أي مطلب أقل من المطالبة بحكومة برلمانية تكرس مبدأ السيادة وشعبية الحكم، كما أشارت المذكرة التفسيرية